Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors اليوم أعزائي التلاميذ راح ندير مراجعة عامة للوحدة الثانية séquence 2 دونك للسنة الرابعة متوسط دونك لي كاتريام اني. دونك هذا الفيديو راح نقسمه إلى جزئين لأنه الفيديو راح يكون طويل بزاف إذا درته في جزء واحد، دونك سي بور سا قسمته على جزئين. دونك راح نبدا باول فيما يخص الوحده الثانيه قرينا نبدو بالفوكابولير. دونك واش قرينا في الفوكابولير؟ قرينا نوز ايتيديون لو فوكابولير دو لارغيمونطاسيون. واش معناتها بالعربيه؟ يعني ندرس مفردات الحجه. مفردات الحجه واش هادو مفردات الحجه؟ تبعوا معايا، راح نقرا لكم هذا الباراغراف صغير ونشوفوا المعنى تاعو باللغه العربيه. Dans un texte argumentatif, le but de l'auteur est de convaincre. Il utilise des arguments en s'appuyant sur des procédés argumentatifs. واش معناتها هذا الكلام باللغه العربيه؟ تبعوا معايا جيدا. في النص الحججي اللي رانا نقراوه في هذا الفصل، واش هو هدف الكاتب؟ هدف الكاتب هو اقناعك، وباش يقنعك انت واش لازم له يستعمل ماذا؟ حجج. وهذه الحجج لا يستعملها فقط هكذا، لكنه يعتمد على إجراءات حججية. وهذا واش قرينا في هذا الفصل أو في هذه الوحدة بالذات، الوحدة الثانية بدينا باللي بروسيدي ارغيمونطاتيف، أي بمعنى الإجراءات الحججية. أكيد راكم تتساءلوا واش معناتها هذه لي بروسيدي ارغيمونطاتيف، واش معناتها إجراءات حججية. إذا تابعوا معي، انا راني درت لكم مخطط نوضح لكم فيه واش هما هاد لي بروسيدي ارغيمونطاتيف. دونك لي بروسيدي ارغيمونطاتيف عندنا الكثير منها. اول وحده نتعرفوا عليها هي لا ديفينيسيون، التعريف. واش هو التعريف؟ هو عباره عن انك تعرف كلمه او مفرده في جمله معينه. واش نستخدمه يعني نلقاو في الجمله تاعي باش نعرف الجمله تاعي هل هي تعريف او ماهيش تعريف. نلقى فيها اي لو فيرب اتر ولا سون كي يكون في البلوريال. اسكو سي كلير؟ نلقى سي، اسكو سي كلير؟ سي، وعندنا سو سون. هادو الكلمات اللي نلقوهم في الجمله. اذا لقيت هذه الكلمات في الجمله، اذا هذه الجمله تاعك هي سيتون ديفينيسيون، اي تعريف. الحاجة الثانية كذلك من بين الإجراءات الحججية اللي استعملهم الكاتب في النص الحججي تاعو باش يقنعك انت، دونك عندنا ليكسبليكاسيون أي الشرح. واش معناتها؟ هو دوني دي زانفورماسيون تكون اكزاكت، يعني إعطاء معلومات دقيقة. يعني هنايا يعطينا معلومات دقيقة حول كلمة معينة أو جملة أو أي شيء آخر، المهم يعطينا معلومات دقيقة. هنا السؤال اللي طرحته بزاف، واش هو الفرق ما بين التعريف والشرح؟ واش هو الفرق ما بين لا ديفينيسيون والاكسبليكاسيون؟ الزوج راهم يعطونا معلومات حول كلمة معينة. هنا الفرق اللي بيناتهم سيكو الشرح هنا يكون اكثر، فيه اكثر تفاصيل، يعني المعلومه اللي راح تعطيني تعريف عليها تكون فيها تفاصيل اكثر. هنا قلت لك بلي ديزانفورماسيون اكزاكت، معلومات دقيقه ومفصله. اما التعريف لا. داكوغ. نزيدو عندنا من بين الاجراءات الحججيه عندنا كذلك لا ديسكريبسيون، اي بمعنى الوصف. وهنا شفنا في معظم العناوين او في معظم الدروس عندنا قلنا وصف جمال منطقه معينه بالاعتماد على العديد من الصفات، يعني يستخدم العديد من الصفات كما مثلا grande belle merveilleuse الى اخره من هذه الصفات اللي شفناها. كذلك عندنا من بين لي بروسيدي ارغيمونطاتيف عندنا ليكزامبل بمعنى الامثله. واش هما الامثله؟ يعني هنا الكاتب راح يستخدم او استعمال الكاتب للعديد من الامثله باش يقنعك انت، يعطيك للاقناع. اسكو سي كلير؟ اسكو لحد الان واضحه؟ دونك نمروا ل هنالك ما عندناش غير هاد لي بروسيدي ارغيمونطاتيف، عندنا دي بروسيدي بيان دوطخ بروسيدي راح نتعرفوا عليهم اكثر. الوغ عندنا كذلك فيما يخص نبقاو دائما مع لي بروسيدي ارغيمونطاتيف او بمعنى الاجراءات الحججيه، عندنا لا غراداسيون. واش هي لا غراداسيون؟ هي التدرج. هنا في التدرج لاحظوا معايا مليح، وصف مراحل من المرحله، يعني وصف مراحل يعني التطور من المرحله الاولى الى المرحله الاخيره، يعني هنايا نوصفوا التطور. نعطيكم هنا مثال باش تتبعوني اكثر. مثلا الشعب الجزائري هل بليلة وضحاها وصل ود الاستقلال نتاعو؟ اكيد لا. يعني كان هنالك احتلال، من بعد الشعب الجزائري يعني جاع، عطش، ودخل يعني في حالة من الحالة تاع اليأس، البؤس إلى آخره. بعدها قام بالانتفاضة بالثورة، من بعدها جاء الاستقلال. إذا هذه المراحل اللي رانا نشوفوا فيهم نسموهم لا غراداسيون، كذلك يستخدمهم الكاتب لإقناعك. كذلك عندنا لا ديديكسيون. واش هو لا ديديكسيون؟ هو الاستنتاج. الاستنتاج هنا يعطيك النتائج. داكوغ، يعطيك النتائج، يعني نتائج تاع الثوره الجزائريه واش هي كانت النتائج تاعها، يعني اكيد كانت هنالك استقلال. كذلك عندنا لا ريفوتاسيون بمعنى الرفض او المعارضه، يعني الكاتب هنا يعطيك جمله ويكون يعارض فيها،
داكوغ، أو يعطيك جملة أنه العديد من الناس يعارضوا هذيك الفكرة. مثلا هنالك العديد من الناس كانوا يعارضوا فكرة مثلا عمل المرأة في المجتمع. كذلك هنالك الناس من السياسيين كانوا يقولوا أنه أو المرأة الجزائرية لم يكن لها أي دور في الثورة الجزائرية. دونك هنا معارضة فكرة معينة كيفاش نعرفها في الجملة؟ نلقاو فيها يا إما الفعل supposer أو au contraire ولا contrairement. إذا أعزائي التلاميذ هذا فيما يخص لي بروسيدي أرغيمونتاتيف أو بمعنى الإجراءات الحججية. الآن راح نعطيكم تمرين صغير عليها باش هكا نوضحوا الفكرة أكثر. Alors l'exercice واش يقول؟ Quel est le procédé argumentatif utilisé dans chacune de ces phrases؟ راح نقراو الجمل وحدها راح نكتبوا واش نوع هذه الجملة، هل هي définition ولا déduction ولا réfutation إلى آخره. الجملة الأولى Le sport est une activité physique. Le sport c'est une activité physique. الجملة الثانية La pollution de l'air provoque des maladies comme l'asthme. Certains soutiennent encore que la femme algérienne n'a pas joué un grand rôle durant la révolution. Je me pose à cette affirmation. الجملة اللي بعدها واش تقول À cause de la colonisation, le peuple a faim et la soif, il dépérit, il lutte et se révolte. راح نشرح لكم الجملة الأولى. قال لك الرياضة هي عبارة عن نشاط عضلي. واش قالوا لنا تاني في الجملة الثانية؟ التلوث أو تلوث الهواء يسبب لنا أمراض مثل الربو. قال لنا certains soutiens يعني بعض المعارضين قالوا باللي أن المرأة الجزائرية لم يكن لها دور كبير في الثورة الجزائرية. يعني قال لك أنا أعارض هذه الفكرة. وهنا بسبب الاستعمار الفرنسي الشعب الجزائري جاع وعطش، كافح اللوت كذا ديبيري بمعنى كان عائش أو عاش حالة من البؤس، كافح وانتفض قام بالثورة. دونك راح نعطيكم مهلة للتفكير، بعدها راح نشوفوا الإجابات. إذا الإجابات راح يكونوا كالآتي: لو سبور إت اون أكتيفيتي فيزيك. دونك هنا الجملة تاعي راه نلاحظ فيها سي، وقلنا دائما الجملة كي نلقاو فيها سي دونك سي من ديفينيسيون. La pollution de l'air provoque des maladies comme l'asthme. إذا هنا عطانا مثال على أنه هاد واش يسبب لنا يعني هاد الأمراض أو تلوث الهواء واش يسبب لنا، عطانا مثال على مرض الربو. دونك هنا سي ان إكزومبل. هنا قلنا بعض المعارضين قالوا أن المرأة الجزائرية لم يكن لها دور في الثورة الجزائرية. دونك هنايا وتلاقينا لو فيرب opposer. دونك جو me pose. دونك هنا suppose ou bien supposer. دونك كي نلقاو هذا النوع من الأفعال ولا contraire ولا contrairement نلقاو سمعتها réfutation. هنا أكيد بما أنه رانا نشوفوا ترتيب معين أو عندنا الجوع، العطش، البؤس، كذلك الكفاح والانتفاضة. دونك هنا اوتوماتيكمون سي لا غراداسيون. هذا فيما يخص لي بروسيدي ارغيمونتاتيف. نمر الآن لشيء آخر. الوغ كذلك قرينا في الفوكابولير لينيميراسيون. واش هي لينيميراسيون باللغه العربيه؟ هي التعداد. دونك هنا واش هو هذا التعداد؟ تبعوا معايا. قال لك هنا في التعداد ولا لينيميراسيون اون يوتيليز دي كونيكتور، يعني نستخدم دي كونيكتور ولا نسموهم دي زارتيكولاتور. واش معناتها هاد لي زارتيكولاتور ولا لي كونيكتور؟ بمعنى ادوات الربط. نبقاو دائما مع النص الحجاجي، داكوغ؟ اذا نستعمل ادوات الربط. واش هما هذا ادوات الربط؟ اولا عندك في النص الحجاجي تاعك رانا نهضر على ديفلوبمون، داكوغ؟ ما رانيش نهضر على المقدمه ومانيش نهضر على الخاتمه، راني فقط نهضر على الديفلوبمون. يعني لنا الكاتب باش يوضح لك المشكل اولا ديجاجي لو بروبليم. واش يستخدم لنا كروابط او كادوات للربط؟ يستخدم مثلا avant de commencer، يستخدم مثلا avant de commencer، داكوغ؟ بريزونتي لو بروميير ارغيومون، يعني باش يقدم لنا الحجه الاولى. واش هما لي كونيكتور او ادوات الربط؟ راكم كامل تعرفوهم. عندنا دابور ولا تو دابور ولا اون بروميير ليو. يعني عندنا كثير، انا اخترتكم هادو فقط، ممكن انهم تستعينوا بهم كي تبغوا تكتبوا مثلا فقره معينه. دونك لتقديم الحجه الاولى يعطينا لي كونيكتور سويفون دابور تو دابور اون بروميير ليو. واش يعطينا كذلك باش يبغي يزيد يضيف لنا حجه اخرى مثلا او حجه ثانيه؟ نجمو نستخدموا كذلك puis ensuite par ailleurs. اذا نستخدم puis ensuite par ailleurs. هنا كذلك يعطينا حجة أخرى أو يقترح علينا اقتراح حجة أخرى، يزيد يضيف لنا حجة أخرى. باش تستخدموا هنايا كي تبغوا تضيفوا حجة أخرى عندنا تقولوا mieux encore mieux encore mais aussi، لكن كذلك mais encore mais encore، يعني عندهم نفس المعنى. اسكو سي كلير؟
دونك هنا هذا فيما يخص حجة أخرى. الناس اللي سقساوني قالوا لي يعني كحجة أخيرة واش نقدموا، إذا كحجة أخيرة نقولوا مثلا فينالمون ولا اونفان. اسكو سي كلير؟ هنا دركا نعطيكم تمرين صغير باش نفهموا هاد لي كونيكتور ولا هاد لي زارتيكولاتور. إذا ابقاو معي. Alors, l'exercice واش يقولنا je complète le texte suivant par les connecteurs d'énumération. يعني هذا نتوما سقسيتوني يعني مثلا l'énumération واش هي نوعيه الاسئله اللي يحطوها لنا، مثلا يعطوك هذه الفقره صغيره ويقول لك انت عمرهم ب les connecteurs d'énumération. داكوغ دونك حنايا عرفنا شمال لي كونيكتور d'énumération. راح نقرا هذه الفقره. la lutte contre l'occupant بمعنى الكفاح ضد المحتل n'a jamais cessé لم يتوقف ابدا. il y a هنا شنديرو الكونيكتور de بدأ من 1830 حتى 1848. الأمير عبد القادر أو من 1830 إلى 1848. الأمير عبد القادر فونداتور دو ليتا الجيريان مؤسس الدولة الجزائرية selon certains historiens على بعض قول بعض المؤرخين. il résista قاوم le colonialisme. داكوغ هنا واش نديرو كوم articulateur logique. عندنا فاطمة نسومر لا فام روبيل. واش معناتها كلمة لا فام روبيل؟ بمعنى فاطمة نسومر المرأة الثائرة في اون غراند ريزيستونس يعني قامت بمقاومة كبيرة. واش نديرو هنا كوم كونيكتور؟ إليو محمد المقراني كي في ابل والشيخ حداد. دونك هنا راح نخليكم فترة أو مدة قصيرة أنكم تركزوا في هذا التمرين ونعطيكم مباشرة الحل. Alors, الإجابة على الأسئلة راح تكون كالآتي. La lutte contre l'occupant n'a jamais cessé. Il y a d'abord de 1830 à 1848, l'émir Abdelkader, fondateur de l'État algérien, selon certains historiens, il résista le colonialisme. Ensuite, Fatma Soumer, la femme rebelle, fut une grande résistante. Enfin, il y a Mohamed El-Mokrani qui fit appel au Cheikh Haddad. هذا فيما يخص لينوميراسيون. نمر إلى درس آخر. الدرس اللي بعدها أعزائي التلاميذ واش قرينا لي فيرب اي لي زيكسبرسيون دوبينيون. واش معناتها هذا الكلام؟ يعني أفعال وعبارات تدل على وجهة النظر. دونك واش قرينا لي فيرب دوبينيون يعني أفعال تاع وجهة النظر أو الأفعال التي تدل على وجهة النظر. واش عندنا؟ penser, croire, affirmer, estimer, imaginer. هذه الأفعال كلها تدل على أفعال وجهة النظر. لدينا كذلك العبارات أو بعض العبارات التي تدل على وجهة النظر نتاعنا. عندنا à mon avis, selon moi, d'après moi. عندنا مثلا هنا أفعال دو سنتيمون يعني الأفعال التي تدل على الإحساس. douter يشك، désir يرغب، craindre يشك، vouloir يريد. عندنا كذلك هادو نسموهم أفعال الإحساس يعني لو سنتيمون. عندنا كذلك un ordre أمر مثلا exiger يعني فعل الأمر أو ordonner. عندنا كذلك كونساي نصيحة. هنا أعزائي التلاميذ شو سقسيتوني بزاف واش هو نوع التمارين اللي يعطوهم لنا من هذا النوع. ممكن أن يعطيك جملة ويسطر لك على مثلا فيرب بونسي يسطر لك عليه ويقول لك هو فعل ماذا. هنا تقول له سي ان فيرب دوبينيون. او ممكن انه يسطر لك على عباره يقول لك مثلا امون افي يقول لك هذه العباره تدل على ماذا. هنا تقول له اون اكسبرسيون دوبينيون. ممكن انه يسطر لك على لو فيرب ديزيري دونك يقول لك هذا الفعل يدل على ماذا. هنا تقول لها ان فيرب دو سنتيمون الى اخره. الان انا راح نعطيكم تمرين يدل على شيء اخر. اذا التمرين يدل دونك الاكزرسيس واش يقول. تبعوا معايا بعد قليل راح نقرا لكم هذا الاكزرسيس. Alors l'exercice واش يقول je complète le tableau avec les verbes suivants. يعني راح نكمل الطابلو تاعي او نعمر الفراغات في الطابلو بالافعال الاتيه. يعني هنا في الطابلو اعطانا افعال exprimer une opinion يعني الافعال التي تدل على وجهة النظر نكتبوها هنا، والافعال التي تدل على الاحساس او الرغبه نكتبوهم هنا. الافعال عندنا estimer. واش هو estimer؟ معناتها يقرر. داكوغ. عندنا croire باردون estimer يقدر. croire ما هو croire؟ يصدق. être sûr متأكد. douter يشك. exiger بمعنى يبالغ. craindre بمعنى يخاف. vouloir يريد. déclarer يصرح. penser بمعنى هنا penser نقولوا يعلم مثلا. être persuadé مثلا يقنع أو يقنعك. ordonner يأمر. alors هنا راح نعطيكم فرصة أنكم تقولوا لي واش هما الأفعال التي تدل على opinion واش هي الأفعال التي تدل على un sentiment ou bien volonté. d'accord.
الوغ هنا اعزائي التلاميذ في هذا التمرين انا فقط درت اضافه للفعل سيتوني بمعنى يتفاجأ، ديتيستي يكره، فالواغ يتبع. اذا الافعال اللي عندهم علاقه بوجهه النظر عندنا استيمي يقدر، كخواغ يصدق، اتر سور متاكد، بونسي يعلم، ديكلاغي يصرح، اتر بيرسوادي بمعنى يقنع. اما الافعال الخاصه بالاحساس والاراده واش عندنا سيتوني يتفاجأ، ديتيستي يكره، فالواغ يتبع، دوتي يشك، exiger يبالغ، craindre يخاف، vouloir يريد، et ordonner يأمر. هذا أعزائي التلاميذ فيما يخص les verbes et les expressions d'opinion بمعنى أفعال وعبارات التي تدل على وجهة النظر. نمر الآن إلى درس آخر. Alors أعزائي التلاميذ في الدرس الموالي قرينا حاجة اسمها لا بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف، داكوغ. الفصل أو في الوحدة الأولى قرينا على لا بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف، لكن هذه الوحدة غادي نقراو على لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. راني غادي نحط لكم في صندوق الوصف راح نحط لكم الفرق ما بين لا بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف اي كومبليتيف. لكن قبل ذلك بما أنه هذه مراجعة راح نعاودو نراجعو واش معناتها كلمة بروبوزيسيون. الوغ بروبوزيسيون بمعنى هي جملة معقدة. واش معناتها كلمة جملة معقدة؟ بمعنى تتكون من جملتين. الجملة الأولى نسموها بروبوزيسيون برينسيبال، أما الجملة الثانية فنسموها بروبوزيسيون سوبوردوني. اللي يجي يربط لنا ما بين هاد الجملتين، هذا اللي يجي في الوسط نسموه ماذا؟ يا إما يكون un pronom relatif أو يكون une conjonction de subordination أو يكون un mot interrogatif. واش معناتها كي يكون un pronom relatif؟ يا إما يكون كي ولا كو ولا كوا ولا دون ولا لوكيل. حنا شفنا الأمثلة تاع كي واش معناتها كي، واش معناتها كو، كوا اي دون. هنا عندنا une conjonction de subordination وهذه اللي غادي نشوفوها في الدرس تاع la proposition subordonnée complétive. داكوغ. اذا راح قلنا بلي la conjonction de subordination عندنا que، عندنا si، عندنا quand، comment، باردون كوم، عندنا بوسك وعندنا بريسك. لكن حنا غادي ندرسو فقط كو، كالكو سوا في الغولاتيف نقراو كو وفي السوبوردوني تاني رايحين نقراو كو. اما انتيروغاتيف يا اما يكون كال، سي، بوركوا ولا كومون. حنا فقط غادي نركزو على هادو زوج وكلتاهما رايحين نقراو فيهم كو اي كو. اسكو سي كلير؟ دونك نمرو الى لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. الوغ اعزائي التلاميذ تبعوا معايا واش معناتها لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. اول حاجه سموها يا اما نسموها بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف او كذلك نستطيع تسميتها لا بروبوزيسيون سوبوردوني كونجونكتيف. اولا علاش سميناها كومبليتيف؟ قلنا كومبليتيف جاي من كلمه كومبلي، دونك هنا معناتها مكمله لمعنى الفعل. اذا علاش سميناها كومبليتيف؟ لانها مكمله لمعنى الفعل. ثانيا علاش قلنا بلي سموها كونجونكتيف كذلك؟ لانها تبدا بكو. داكوغ. الجمله تاعي هذيك تبدا بكو، يعني بروبوزيسيون سوبوردوني كونجونكتيف نلقاوها تبدا بكو، وهذه كو نسموها اون كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. كيفاش نسموها؟ كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. تبعوا معايا هنا عطيتكم مثال: il faut que tu sois précis dans tes interventions. alors شانا نلاحظوا الجمله اللي قلت لكم دائما اللي تجي قبل كو، الجمله اللي تجي قبل كو نسموها اون بروبوزيسيون برينسيبال. الجمله اللي تجي قبل كو هذه نسموها اون بروبوزيسيون برينسيبال. اما من كو حتى للنقطه نسموها اون بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. داكوغ. دونك وهذه كو، هذه كو في هذه الحاله نسموها اون كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. كيفاش نسموها اون كونجونكسيون دو سوبورديناسيون؟ السؤال مطروح واللي سالتوه مئات المرات: كيفاش نفرق ما بين كومبليتيف والغولاتيف؟ كيفاش نفرق ما بين كومبليتيف وغولاتيف؟ تبعوا معايا مليح. هنا فقط راني حاطط لكم ديجا لا فيديو، راح نعاود نحطها في لابوا دو ديسكريبسيون باش هكا الفائده تاعهم على الجميع. يعني الفرق الفائده تاعهم على الجميع. يعني واش هو الفرق ما بين كومبليتيف و غولاتيف راني ديجا درت في فيديو عليه. دونك قلنا كومبليتيف كيفاش نعرفها باللي كومبليتيف؟ يعني دائما قبلها يكون فعل. داكوغ. قبلها فعل. ايه فوالا كيما التمرين تاعنا، يعني كو راه قبلها راه كاين فعل، وهذه كو ما تعود على اي شيء، فقط كو درناها لتكمله الجمله. اما الغولاتيف واش هي الغولاتيف؟ قلنا التي قبلها واش يكون؟ قبلها اسم، يعني قبلها يكون كاين اسم، وهذه كو نديروها تعود على الاسم اللي يكون قبلها. الاسم هذه كو اللي تعود على الاسم نديروها لمنع التكرار، وتعود على الاسم اللي يكون قبلها، والاسم اللي يكون قبلها نسموه انتيسيدون. اسكو سي كلير؟ هذه فقط للتفريق بينهما. راح نفوتوا الان وندير لكم اكزرسيس صغير لكيفاش نفرقوا ما بين كومبليتيف والغولاتيف. Alors, l'exercice تاعي واش يقول؟ dis si ces phrases sont propositions subordonnées relatives ou bien complétives. Alors, يعني راح نقرا الجمل هذه ونقول هل هي relative ولا complétive. الجملة الأولى: les photos de voyage que j'ai entre les mains sont un trésor. يعني الصور السفر اللي راهم عندي بين يدي هي عبارة عن كنز.
Durant notre séjour à Biskra, من خلال إقامتنا في بسكرة, la chaleur que nous avons affrontée était suffocante. بمعنى الحرارة كانت مرتفعة جدا. Les indépendantistes pensent que la révolution était importante. يعني اللي داروا التحريات يقولون أن الثورة التحريرية كانت مهمة جدا. De nombreuses associations pensent que يعني العديد من الجمعيات تظن أن la solution politique أو الحل السياسي est possible هو ممكن جدا. دونك هنا هادو هما الجمل، راح نعطيكم فرصة تقولوا لي واش هذه الجملة هل هي proposition subordonnée relative ولا complétive، وراح نشوفوا الإجابات مع بعض. Alors الإجابات راح يكونوا كالآتي. دونك الجملة الأولى عندنا les photos de voyage que j'ai entre les mains sans un trésor. Alors هنا أول حاجة قلنا بلي إذا كان قبلها اسم معناتها هذه سي اون بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. نشوفوا كو تاعي عندنا دو فواياج، لو فواياج قبلها ان نو. دونك لي فوتو دو فواياج هذه كامله نسموها بي واش معناتها بروبوزيسيون برينسيبال. دونك من كو حتى النقطة هذه نسموها بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. أما في هذه الحالة كو نسموها ان برونون ريلاتيف. الجملة الثانية durant notre séjour à Biskra la chaleur que nous avons affrontée était suffocante. قلنا كو واش قبلها عندنا نو، اذا اوتوماتيكمون هذه من كو حتى التاليه نسموها بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. كو نسموها هنا حذاري هنا نسموها برونون ريلاتيف. اما من دورون بسكرا بيان دورون نوتر سيجور ا بسكرا لا شالور هذه كامله نسموها بروبوزيسيون برينسيبال. الجمله اللي بعدها عندنا لي زانديبونديست بونس كو لا ريفولوسيون ايتي امبورطونت. هنا واش عندنا كو قبلها واش راه كاين عندنا ان فيرب، بما انه راه قبلها فيرب معناتها من كو حتى روح هذه نسموها بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. هذه كو هذا السي اس معناتها كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. دونك وهذه لي زانديبوندونتيست بونسي معناتها بروبوزيسيون برينسيبال. D'accord? De nombreuses associations pensent que la solution politique est possible. Donc هنا واش عندي كو هذه نسميها دونك كو واش كاين قبلها ان فيرب. دونك هذه كيفاش نسمي كو نسميها كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. من كو حتى اخر نقطه نسموها لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. اما من دو نومبروز اسوسياسيون بونس هذه نسموها بروبوزيسيون برينسيبال. هذا اعزائي التلاميذ فيما يخص المراجعه او الجزء الاول من المراجعه العامه للوحده الثانيه فيما يخص السنه الرابعه متوسط. الفيديو الجاي ان شاء الله راح نكملوا الجزء الثاني. دونك اذا راكم جدد في القناه ما تنساش تابوني وتاكتيفي لا كلوش pour recevoir toutes mes vidéos. Je vous aime très fort. Ciao ciao, à la prochaine vidéo.